بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد. أما بعد، يقول الله تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. اليوم نقوم بتوزيع صدقة جارية عن روح جعفر مسعود الندوي 3000 لتر لأهلنا النازحين في هذا المخيم. بارك الله فيكم وجعل هذا العمل إن شاء الله في ميزان حسناتكم. وأنت راجع الأيدي بلا نعم، كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم. الله